طلحة بن عبيد الله التيمي القرشي، أحد العشرة المبشرين بالجنة، ومن السابقين الأولين إلى الإسلام، وأحد الستة أصحاب الشورى الذين اختارهم عمر بن الخطاب ليختاروا الخليفة من بعده. قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه شهيد يمشي على الأرض، فقال: من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض لينظر إلى طلحة بن عبيد الله. أسلم مبكرا، فكان أحد الثمانية الذين سبقوا إلى الإسلام، وهاجر إلى المدينة المنورة، وشارك في جميع الغزوات في العصر النبوي إلا غزوة بدر حيث كان بالشام، وكان ممن دافعوا عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد حتى شلت يده، فظل كذلك إلى أن مات. وجعله عمر بن الخطاب في الستة أصحاب الشورى الذين ذكرهم للخلافة بعده، وقال: هم الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. وبعد مقتل عثمان بن عفان خرج إلى البصرة مطالبا بالقصاص من قتلة عثمان، فقتل في موقعة الجمل، وكان قتله في رجب سنة 36 من الهجرة، وله 64 سنة، وقيل 62 سنة. كان لطلحة 11 ولدا و4 بنات، وكان يسمي أبناءه بأسماء الأنبياء، ومنهم محمد بن طلحة السجاد، وعمران بن طلحة، وموسى بن طلحة، وعيسى بن طلحة، وغيرهم. هو طلحة بن عبيد الله بن عثمان بن عمرو بن كعب بن سعد بن تيم بن مرة بن كعب. أمه الصعبة بنت عبد الله بن عماد بن مالك بن ربيعة، وهي أخت الصحابي العلاء بن الحضرمي. ذكر أن له عدة إخوة، منهم عثمان بن عبيد الله ومالك بن عبيد الله، وهو ابن عم عبيد الله بن معمر التيمي والي البصرة، ويلتقي نسبه مع أبي بكر الصديق في عامر بن كعب بن سعد، وكلاهما من بني تيم، وكذلك هما ملتقيان في نسب الرسول صلى الله عليه وسلم في مرة بن كعب. ولد طلحة بن عبيد الله في مكة قبل الهجرة ب28 عاما، اعتمادا على القول بأنه مات وهو ابن 64 سنة، أو قبل الهجرة ب26 عاما، اعتمادا على القول بأنه مات وهو ابن 62 سنة. وكان طلحة آدم كثير الشعر حسن الوجه أبيض يميل إلى الحمرة. قال ابن منده: كان رجلا آدم كثير الشعر، ليس بالجعد القطط ولا بالصبط، حسن الوجه، إذا مشى أسرع ولا يغير شعره. وعن موسى بن طلحة قال: كان أبي أبيض يضرب إلى الحمرة، مربوعا إلى القصر هو أقرب، رحب الصدر، بعيد ما بين المنكبين، ضخم القدمين، إذا التفت جميعا. كان طلحة بن عبيد الله من السابقين الأولين، وأحد الثمانية الذين سبقوا إلى الإسلام، حيث كان من الذين أسلموا على يد أبي بكر الصديق. قال ابن إسحاق: أسلم على يديه، يعني أبي بكر، فيما بلغني، الزبير بن العوام، وعثمان بن عفان، وطلحة بن عبيد الله، وسعد، وعبد الرحمن بن عوف. فانطلقوا حتى أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعهم أبو بكر، وعرض عليهم الإسلام، وقرأ عليهم القرآن، وأنبأهم بحق الإسلام وبما وعدهم الله من الكرامة، فآمنوا وأصبحوا مقرين بحق الإسلام. فكان هؤلاء النفر 8 الذين سبقوا إلى الإسلام، فصلوا وصدقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآمنوا بما جاء من عند الله. ويروي إبراهيم بن محمد بن طلحة
قصة إسلام جده فيقول: قال طلحة بن عبيد الله: حضرت سوق بصرى، فإذا راهب في صومعته يقول: سلوا أهل هذا الموسم أفيهم أحد من أهل الحرم؟ قال طلحة: فقلت: نعم أنا. فقال: هل ظهر أحمد بعد؟ قال: قلت: ومن أحمد؟ قال: ابن عبد الله بن عبد المطلب، هذا شهره الذي يخرج فيه، وهو آخر الأنبياء، ومخرجه من الحرم، ومهاجره إلى نخل وحرة وسباخ، فإياك أن تسبق إليه. قال طلحة: فوقع في قلبي ما قال، فخرجت سريعا حتى قدمت مكة، فقلت: هل كان من حدث؟ قالوا: نعم، محمد بن عبد الله الأمين تنبأ وقد تبعه ابن أبي قحافة. قال: فخرجت حتى دخلت على أبي بكر فقلت: أتبعت هذا الرجل؟ قال: نعم. فانطلق إليه فادخل عليه فاتبعه، فإنه يدعو إلى الحق. فأخبره طلحة بما قال الراهب، فخرج أبو بكر بطلحة ودخل به على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأسلم طلحة، وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال الراهب، وسر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك. ولما أسلم أبو بكر وطلحة بن عبيد الله، أخذهما نوفل بن خويلد من العدوية، شدهما في حبل واحد، ولم يمنعهما بنو تيم. وكان نوفل بن خويلد يدعى أسد قريش، فلذلك سمي أبو بكر وطلحة القرينين. ولما أسلم طلحة، آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين الزبير بن العوام بمكة قبل الهجرة إلى المدينة. ولم يهاجر طلحة إلى الحبشة لأنه كان من أكابر قريش، لم يكن يناله من العذاب ما ينال ضعفاء المسلمين، لم يحتج للهجرة إلى الحبشة. وكذلك أبو بكر الصديق، حيث كان من بني تيم، وهي قبيلة كبيرة لها منعة. هاجر طلحة إلى المدينة المنورة بعد هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث كان في تجارة في الشام. وفي طريق عودته إلى مكة لقي النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر، وهما في طريقهما إلى يثرب، فكساهما من ثياب الشام، ثم عاد إلى مكة وأخذ أهل بيت أبي بكر وخرجوا مهاجرين إلى المدينة. ولما هاجر طلحة بن عبيد الله إلى المدينة، نزل على أسعد بن زرارة، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين أبي أيوب الأنصاري، وهو القول الأشهر، وقيل بينه وبين كعب بن مالك، وقيل بينه وبين سعيد بن زيد، وقيل بينه وبين أبي بن كعب بن قيس. وروي أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم اختار له موضع ضاره. عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم لطلحة موضع ضاره.